بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون أخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. صدق الله العلي العظيم. الحمد لله على سلامة خالنا السيد، وما عنده غير الصحة والعافية، ونتمنى له الشفاء العاجل. احنا اليوم من نعد سادات بن حسين، نعد السادات بن سيد ناصر، فهم سادة بن حسين. وكذلك كنانة اليوم من نسافر لك الدولة وتبقى بيها 4 سنوات 5 سنوات، تاخذ جنسية الدولة اللي تسكن فيها. اليوم الكنانة نعم الألقاب والمسميات محفوظة، لكن الكناني اليوم حاطط ديرة بن حسن، فيحسن حساب الحسناوي. اليوم كنانة جابوا السادة والمشايخ وهالحضور الكريم لأجل إرضاء السادة أخوالهم، واللي أعرفه أنا السيد والكناني أخوة وربع وصدقان، لكن الشيطان من حول والديه، فهذيك ساعة شيطانية وهاي ساعة رحمان. فالسادة هم أهل الإنسانية، وهم أهل التسامح، وهم مثل ما تفضلوا أخواننا هم أهل المعروف وبيت محمد. فإحنا عندنا قواعد وعندنا أعراف نمشي عليها السيد ونمشي عليها احنا، وكل الحضور يمشي للقاعدة اللي حاطيها بن حسن وسادة بن حسن، وهي التشويه. احنا عرفنا اكو تشويه وجه السيد، تشويه يعتبر تشويه. التشويه 5 ملايين، وال5 ملايين اليوم من اجت هاي المشية وقعدت الدنايه السادة، وهذا بيت الله يعتبر الحسينية، هذا بيت الله، وهو هذا افضل مكان للصلح. فاحنا نقول لاخواننا عيون هاي الواجب فيكم، استنهضتكم بالموجود، وانتم اهل التسامح وانتم اهل الانسانية، ويقولون حر من اعتذار وحر من تقبل العذر، واللي يجاوز السيار غفاره. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا بالنسبة للسادة اخواننا واهلنا، كل الاحترام والتقدير لكم، حقكم حق المعرفة، وانتم ناس محترمين. الله يخليك خالد. واحنا بساعة الحادثة اللي صارت طبعا احنا كلنا ما قابلين عليها، وانا بساعتها اتصلت يعني هو الشيخ فارس يمكن ماكو ساعات، لانه زعل السادة كبير عندي، وقلت له ابو محمد موجود، قلت له شنو اللي فصلوا السادة؟ اليوم قبل باكر احنا حاضرين. اما قضية تعمد ماكو تعمد، هم حتى لو متفرجين او لاعبين هم اخوان بهاي الديرة، خاصة هاي الديرة الموجودة، ديرة بني حسن وساداتها، احنا بالنجف نحسبهم واحد. السيد والعامي كلهم واحد. اما قضية عرضية صارت بدون تعمد، انا اقول لك بدون تعمد. وهاي السادات واللي جاوز من حضرت، انت بعد يعني هاي هم جايين ياخذون من خاطرك. اذا اكو عتب او ماكو عتب تكون والله العزيز اكو ثواني صارت العشاير وما قاعدين. سنة بن حسن مثل ما تفضل شيخ علي، 5 ملايين تشويه الوجه. ثواني بن حسن والسنة من حسن الى يومنا. انا اليوم جاي ارضيك، ما اباوع للرقم لو تحط 100 مليون. لو تسمح، انا اهم شيء رضا السادة. لو تسمح لي، انا مقدرك وعارفك، بس هذه الثواني اللي وضعتها العشائر حماية للجيل اللي موجود اللي فيه احنا. احسنت. تأديبيه هذه للانسان اللي يحترف. احسنت. اما انتم جايين والله العظيم تكون مقبولين، وشنو تهمونه بهاي الوجوه الطيبة. احنا وانت هم تقول انا شو تخلي عليها احنا حاضرين. الدكتور زيدان العزيز. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على اشرف الخلق والمرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه واله وسلم وعلى ال بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وال محمد. طبعا بالبداية اقدم لكم تحية والسلام السيد عدنان السيد علي السيد زبير عميد السادة والسيد ناصر، واعتذارا لعدم حضور هذه المشية واستقبالكم، واهلا وسهلا بكم، لانه عند السيد صبرا ايران. ونتشرف بكم وكل الهلا بكم، حللتم اهلا ونزلتم سهلا. نعم منك بركة بالموجودين. الله يخليك، الله يعطيك العافية سيد. طبعا مثل ما تفضل خالنا الشيخ علي، احنا مجتمع يربط قانون. طبعا القانون جدا مهم حتى يصير المجتمع بالشكل الصحيح. حتى الله سبحانه وتعالى في قرانه وضع لنا قوانين، قانون الجلد وقانون الرجم وقانون الدية وقانون القصاص، حتى يضع ردع للي معتدي. وطبعا هذا القانون ينقسم الى قسمين، مرة قانون مدني جزائي بالمحاكم، ومرة قانون عشائري اللي هو الثانية العشائري. واعتقد اكو صار اتصال بين السيد عدنان عميد السادة والشيخ ابو محمد الشيخ فارس، وصار اتفاق بهذا الموضوع. انه السادة فصلوه مثل ما تفضل الشيخ علي، انه حسب السادة فصل السادة 5 ملايين ومليونين خشب. اهلا وسهلا بكم، كل الهلا، تشرفتونا جيد. الله يبارك فيك. بعد ما اعرف انا مرصد السادة. يعني انتم سادتنا ولا مثل ما تفضلوا السادة الشيوخ اللي صايرة اليوم هذا يخطئ، ما دام يمشي على هاي المعمورة هو يخطئ، بس من يجي لاهله وناسه وعلاقاته يكون المأمن، لان احنا مجتمع واحد، اكو اواصر علاقة بيناتنا. بالنسبة لابو طالب هسه مو لان هو قاعد وقرايبه ويمشي، انسان راقي جدا، وطالب محترم ما يأذي، ورجال من حقه ودوره. هذا طفل هو يعني يكون طوبة هم يقولوا لي ما ادري شلون صاير الحادث. وانا اشكر السابق خصوصا ابو عماد الله يحفظه، السيد ناظم، احنا راسا اتصلنا به قلت له عم الحكي يمي بما انه احنا خوال الولد سوى الحادث. فاحنا تبنينا الموضوع وصار هو يواجه. سيد سلمان الله يحفظه هم والدته وسيد عيال. طبعا ما الحكي يمنا، واحنا والسادة ما قصروا وتنازلوا وخلوا الحكي كله يمنا. فصار اتصال بيني وبين سيد عدنان، قال اخويا الجماعة فصلهم 5 ملايين وحشم مليونين. قلت له بك خير، قال انا تعذروني ترى انا اسافر لايران مريض وما لي خلق وكذا، ان شاء الله الحاضرين ان شاء الله ما يقصرون كلهم فيهم الكفاية. فالاتفاق اللي حصل ويا سيد عدنان الله يحفظه 7 ملايين هيك مقبوضة، والمروة موجودة وانتم سادتنا، وانتم ما الكويت تعارفون كنتم بس انا اشكر يسوي طلعي والله بذلك. هذا الولد سوى الحادث احنا خواله، الله يشهد اخباراته احنا خواله مو من اهله. الله لكم بين احنا خواله. الشرائط موجودة. خواله وجداده. ها مولاي. هديناكم. اي والله يا اخوي. محظورة. اخويا مروتكم سيد شمال الدكتور زيدان السادة. ها والقرار رد الطلاق. بس اكو فرق فقره. تفضل سيدنا. اليوم احنا نعتبر هذا اليوم امر سلمي امر الدول يعني. سلم. ايوه. بس يعني ليش انه مثلا تكون رياضة سلاح هذا غلط مو مقبول، غلط. لا بالله غلط. المفروض احنا كاباء واخوان شيء مثلا نوصل مثال يا انت رايح للرياضة رايح السلة رايح تعلم، ما في داعي سلاح. لا غلط تصرف هذا اللي يعني هذا والجميع يعني. احسنت احسنت احسنت. هاي يلا لا كبروها زيادات، كبروها يمكم المروة حلوة، هاي وادم ساده وشيوخ وادم جايكم انتم سهلين ساده سهلين. والله سيدنا العزيز سيدنا يذكر محمد صلى الله عليه واله وسلم يوم يمر درب، فهذا اليهودي يذبح عليه يرمي بحجر رفايات يذبح عليه. في يوم من الايام جاء الرسول محمد عليه الصلاة والسلام ما لاقى هذا الزلمة اليادي، قالوا له هذا مريض، قال له معوده هو مالي، فانتم ما طرتم جدكم الرسول محمد وانتم امتداد لهذا طيب، فانتم اكيد التسامح. الحشم دائما هو حق العشيرة، وهاي الوادم القاعدة الها شرع عليكم. بالقاعدة. احنا نريدكم سلامتكم بالوادم بالقاعدة لما لا على قاعدة. الشيخ يريد الدخل كان يريد ولا بالفصل على قاعدة الحارس. سيد حسين يحاكيك سيد حسين. يردون من عندنا. والشيخ علي حاجاني. عرفت؟ اكو نبذه له انتم هاي لو واحنا شو نقول قبل لا يتكلم السيد شيخ فارس، احنا ما نقول له مشكور على هاي القضية. لان هو شان المعروف وشان الطيبات ينخرب وجهات النظر. حقيقة للامانة الشيخ فارس وقاطع ابو صلاح، ابو صلاح مشكور، هذا الموضوع ما قصروا. احنا نسال انه الله سبحانه وتعالى غزوان شيخ خاتم والنعم في ميزان حسنات هو خادم.